Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Un autre exercice concernant le cours des vecteurs. ABCD est un parallélogramme, يعني متوازي الأضلاع. Soit les points E et F, deux points tels que AE est égal à 1 demi DA et EF est égal à moins 1 sur 2 AB. إذن السؤال الأول construire le parallélogramme ABCD. إذن نحاول نديرو السؤال الأول. إذن ناخدو واحد parallélogramme متوازي المستطيل متوازي الأضلاع. إذن هنا ناخدو A، هنا B، هنا C وهنا D. إذن هذا هو المتوازي الأضلاع. المتوازي الأضلاع راه كيكون التوازي ديال حاملي الأضلاع. إذن هنا بغينا نلقاو أولا AE إتيغال هادي AE إتيغال 1 demi دي A. إذن نحاولو نقلبو على دي A. فين هي دي A؟ إذن دي A هي هادي. إذن 1 demi دي A هي النص ديال دي A. غنبداو من دي ونديرو النصف، يعني 1 على 2. النصف هي هادي ياك. إذن النصف هي هادي، ولكن ملي غنبداوها خصنا نبداوها من A. إذن نبداو من A ونديرو هاد القياس. إذن غنمشيو من قدام هكا وغنديرو إذن هادي هي إذن هاد القياس قد هاد القياس. بالنسبة لأف، بالنسبة لأف إتيغال موان 1 demi AB. إذن هادي هي نحطوها باش تشدوها. إذن هادي هي إذن إلا بغينا أف كتساوي ناقص 1 على 2 AB. إذن إلا شدينا AB في هاد الجهة، إذن ناقص 1 على 2 غتكون في الجهة الأخرى. نطولو هذا. إذن غنشدو هاد القياس هذا ونقسموه على 2 ونمشو في الاتجاه الآخر. إذن غيكون إذن التوازي ديال هذا ديال AB. علاش؟ لأنو هنا عندنا AB ها هي. إذن غنحاولو نديرو المستقيم المار من أ والموازي لأب. إذن هو هذا. ونحاولو نديرو نصف أب، يعني غنبداو من أ ونديرو نصف أب. نصف أب هي هادي. إذن هي هادي خصها تكون كتساوي لينا هادي. إذن هادي هي F. هاد النقطة F. فوالا بور لا بروميير كيستيون. إذن نشوفو لا دوزيام كيستيون. قالك montrer que A, F et C sont alignés. إذن باش نمونطرو A, F, C alignés، إذن نحاول نحسب المتجه F ونشوفوها واش كتساوي لينا شي حاجات مضروبة في المتجهة AC. هذه كتورينا أن هاد لو فيكتور وهاد لو فيكتور كولينيير سون كولينيير. إذن نحاولو. إذن غندوزو ب AF أكو تيغال AF. إذن هنا غنحاولو ندخلو لا غولاسيون دي شارج. باش غندخلو من النقطة كتلاحظ هنا كاينة A، غنقلبو على النقطة اللي قريبة A هي أ. إذن ندير هنا بحال غندير أ وسطهم. إذن علاقة شرشة تعطينا تيغال أ زائد أ إف. اش درت؟ علاقة شارج، يعني هاد النقطة هادي غنوضحها لكم بحال ضفت هاد النقطة هي لا غولاسيون دو شارج. نكمل. إذن هنا يمكن لينا أ. علاش اختاريت أ؟ لأنه عطينا في المعطيات في لينونسي هنا أ هنا أ إف. كيفاش اختاريت؟ إذن أ تيغال 1 demi دي A بليس أ إف
اف راح تعطينا هي موان زان دومي. إذا هنا غنحيدو هاد البليس غتولي موان زان دومي أ بي إتيكال. إذا هنا يمكن لينا نديرو هاد أن دومي دي أ غترجع لينا، نقدرو نديرو لها موان زان دومي وعوض دي أ نديرو أ دي. إذا قلبنا هاد لو فيكتور كنديرو أن دومي نرجعو موان زان دومي. إذا نديرو موان زان دومي أ بي. إذا يمكن لينا دابا فاكتوريزي باغ موان زان دومي. موان زان دومي فاكتور غتبقى هنا أ دي بليس أ بي. هنا عملت بناقص واحد ولا جوج. وهنا كتلاحظوا هنا عندنا أ وهنا عندنا أ. أ بي أ بي. إذا هاد أ دي و أ بي اش كتساوي لينا؟ أ دي زائد أ بي هي هادي. أنا ندير لكم واحد اللون آخر. إذا هاد أ دي هادي هاد المتجه أ دي زائد المتجه أ بي اش كتساوي لينا؟ كتساوي لنا المتجه أ سي. علاش؟ لأن أ بي سي دي باراليلوغرام. إذا إتيكال موان زان دومي أ سي. علاش؟ هنا غتقولو لنا أن أ بي سي دي باراليلوغرام. بلا ما نطولها. إذا اش لقيت؟ لقيت ها هي كما قلنا كا. دابا هاد أ اف إتيكال كا في أ سي. أ اف إتيكال كا هادي هي كا في أ سي. إذا يمكن لينا نقولو أن أ اف et C sont des points alignés. علاش؟ لأنو لقينا أ اف إتيكال موان زان دومي أ سي. Voilà pour cet exercice.